بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. مع نبضة من نبضات القلب بعنوان ثواب الحسنة وعقاب السيئة، من سلسلة نبضات من القلب. قال ابن عباس رضي الله عنه: إن للحسنة ضياء في الوجه ونور في القلب وسعة في الرزق وقوة في البدن ومحبة في قلوب الخلق. وإن للسيئة سواد في الوجه وظلمة في القلب ووهنا في البدن وضيق في الرزق وبغضا في قلوب الخلق. فاختار يا من تختار، وقارن أيها المقارن بين الحسنة والسيئة، واعلم أن الحسنة طريق الرحمن والسيئة طريق الشيطان. الحسنة تضيء الوجه وتجعله قمرا منيرا، والسيئة تجعل الوجه أسود كئيبا. الحسنة تجعل القلب مطمئنا سعيدا، السيئة تجعله مضطربا حزينا. الحسنة تجعل الأرزاق تطرق بابك، والسيئة تجعل الفقر يسكن بنيانك. الحسنة تبشرك بدخول الجنان، والسيئة تجعلك من أهل النيران. الحسنة تقوي بدنك وتعينك على نوائب الدهر ومشقته، والسيئة تضعفه وتجعله مهموما حزينا لا يدري ماذا يفعله ولا يدري ماذا يفعل. الحسنة عنوانك في محبة الخلق ونور الحق وقول الصدق. السيئة هي علامة بغض الخلق وتخلي عن الحق. الحسنة تجعلك دائما الاستقامة ورمز القيادة، والسيئة تجعلك قليل العبادة منحرف الاستقامة ورمز التخلف والمهانة. الحسنة تفتح لك باب السعادة وتغلق عليك باب التعاسة. الحسنة هي مالك الحاضر ولو كان قليلا، والسيئة هي الفقر الحائر ولو كان المال قناطير مقنطرة. الحسنة تأتي ثمارها في أولادك، والسيئة تترك أثرا رهيبا وشكلا مخيفا في أعماق أولادك وأحفادك. اقرأ ما شئت قوله تعالى: وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا